حسين السيد مسؤول عن أكثر من 500 متفجرة وأكثر من 1000 ضربة قواص، ومتسبب بقتل معظم المسلين اللبنانية بالأفلام اللي انعملت بأثناء الحرب بلبنان. فؤاد، هيدا الزلمة خطر كبير على الأمن بلبنان، كرمال هيك أنا أعطيتك الضوء الأخضر كامل الصلاحية حتى تلقي القبض عليه. طيب معقولة هيك رجال بعده هيك حر طليق؟ لهالسبب أنا حكيتك. طيب شو المطلوب مني؟ وصلت لنا معلومات إنه حسين السيد متخبى بمحفار بمنطقة خلدة، ومخبى معه جميع أنواع المتفجرات من سي4 تي ان تي وغيرها ببورة جنب المحفار. في معلومات عن شكله وعمره؟ لا ما عندي معلومات. يا ريت لو عنا هالمعلومات. على كل حال وين رح تهرب مني يا حسين السيد؟ المهم انت تنتبه على حالك من وقت هيديك المباراة المشؤومة اللي انقتل فيها اخوه لفريد، وانا خايفة. انتبه على حالك. بخاطري. الحاجة بتعرف ضرورة بتجبرك انك تتعلم شغلات انت بحاجة إلها. في نهار كان عنا حدا بده يتقوس، ما يعني ما كنا نعرف نعملها. قامت جبت فتيشة تبع الأولاد وحطيتها وحطيت دم ومشي الحال، بس طلعت بهدلة. رحت 3 أشهر على إيطاليا، وهونيك كل شيء مأمن في محلات بتبيع المواد اللي بدك تستعملها. هون نحن كل شيء بدنا نعمله، يعني أنا كل شيء بشتغل فيه، انفجار، ضرب دم، فيشنج، كل شيء أنا بدي أعمله. هودي كلهم ضروب الدم. هيدا بيشتغل على ريموت كنترول، يعني بطارية 12 فولت او 9 فولت بتشيله. هلا تحت في انفجارات كذا نوع. هاي عبوة نار، هاي بحطها وبحط بنزين وبحط نشارة وبعمل انفجار بيطلع نار. هاي عبوة غبرة. هلا هون في شي 500 عبوة. ايه يعني انا قد ما كان العمل ضخم مستعد جاهز له. يعني انا كل الافلام اللي عملهم الاخوان شرف الدين، سمير الغصيني، رفيق حجار، هاو بفترة الحرب اللي فيهم افكت. عملت كل الافكت اللي فيهم انا، الانفجار السيارة
والرصاص واطلاق النار وكله انا عملته. بس اكثر فيلم حبيته انا هو عودة البطل، لانه كان في شغل كثير، في انفجار سيارة وفي قواص وفي معارك عشان الهروب يلا. عاصي عاصي. هذا اكثر واحد حبيته. الثاني واحد ناجي العلي، لانه كان في كم من الانفجارات. الحرب اللبنانية. ايه هذا في شغل كتير. شو ماشي الحال؟ كانوا الدرك يساعدونا، نبلغهم يقطعوا لنا الطريق ونهير الأطفائية وقت بنفجر سيارة، وأزرع الانفجارات بالسيارة أنا وفجرها. ننطر ياخذوا المخرج المشاهد اللي بده إياها من السيارة، ترجع تيجي الأطفائية تطفيها. هيدا يعني عانينا بفترة الحرب. كانت في صعوبة انك تتعامل مع الوضع، لانه ما بتعرف اي ساعات تنزل قذيفه. بدك اخاف من جبل؟ ما بتعرف اي ساعات تطلع سياره مفخخه. يعني نحن عم نفخخ ويطلع سياره. هاي الشغلات كنا نخاف منها. وغير هيك كانت الامور كثير طبيعيه. الحلو انه تنبسط بالشغله. يعني انا كنت وقت اعملها انبسط فيها، لانه وقت بشوف نتيجتها، بشوف الشغله طلعت حلوه، كثير بتعمل رده فعل حلوه ايجابيه عندي. بينما غيري ما كانت تزبط معهم. يعني تزبط معي، شوف حالي عليهم وانه هيك بيعملوا، تعلموا وكذا. انا ما بنسى نجدة أنزور وقت كانت الشغل معه مسلسل. الممثل لانه عمل شغله منيحه ينبسط، يقول له انت فجير، بوس على الريموت. يعني هيدي تعمل ردة فعل انا عندي ايجابيه. هول مسدسات، هيدا حقيقي، بس هيدا من 1901 صناعته. هيدا مسدس 9 جلوك اسمه. تشوف اذا في شيء. هيدا بكر. هول بوريد انا عاملهم هول، بس مسكرهم هون 4 بوريد. هول الطوال تبع، لا هول اللي بالحرامات هون. بدك افتح لك اياه بفتحهم. شوفها كيف هي. هاي انا عامل لها شريط لاستعمل لتقوس. ببوزة ضرب هيك ابيض صغير انا عامله، وبحطها هاي على البطاريه، على الريموت بتطلع نار منها ابد. نفس الشيء. ما في ممثل بلبنان انا مش قاتله. كتار كومبارس وممثلين. انا بحصي مثلا شو مقوس، مين اكثر واحد مقوس معي. عمار شلق مثلا بكل المسلسلات انا قاتله. مرتي لا، مرتي الوحيده اللي ما تقوست معي. مرتي اسمها ختام اللحام، كل شيء بتعاونني فيه. يعني شغلتها صحيح انها ممثله ومعروفه، بس بتحب تشتغل معي شو ما كان. انه وقت بكون عم بعمل شغله بتجي هي بتلف معي بتشتغل معي. لا كثير متفاهمين على الموضوع، ولا مره بتعترض على شغلي. اوقات بيجي بدي اجرب مثلا ضرب، بقوس بقلب البيت. لك شو عم تعمل؟ خلص انتبهوا،
هي والخدام اللي عنا انتبهوا بده يطلع صوت. اوقات بدي اجرب ضرب دم، بحطه بكيس نايلون وبفجر يعني. هذا كل شيء وماشي الامور والحمد لله. هلا جاهز نفجره. لا هون قذيفة 7 قال مش هون، وانا نزلتها بايدي. شوف المشكلة عندنا بهالبلد انه لو كان في اكشن الجمهور بيضل يحب الاكشن، مشان هيك كانوا المنتجين والمخرجين يعملوا افلامهم ويركزوا على الاكشن، بس مش سبب تاني يعني، لانه الجمهور اللبناني بحب الاكشن. شوف الحرب تعلمنا منها شغلات كثيرة. أنا بالاجتياح نزلت حد مني 3 قذائف حوالي، وشوفهم كيف تأثيرهم. وقت كنت بالشياح كمان نزلت قذيفتين قريبين لي، يعني الله سترني. مرة نزلت سيارة بسيارة قذيفة وشفتها كيف نزلت كمان بالشياح من عين الرماني، ما كانت في حرب عين الرماني والشياح، وشفتها بعيني كيف نزلت. هذه بتفيدني لأعمل الإفيه اللي أنا بدي إياه. وبيني وبينك أحلى شيء السلم، لأنه الحرب ما بتفيد حدا. ما مزبوط عم بحكيها. كنا عم نصور قفزة الموت مع بالاجتياح تمام ب 82 والقذائف شغالة بس الأضرب من هيك إنه انقطعت من المعاش. عندي عبوات، طلبت من الشباب القوات يجيبوا لنا شقفة TNT، راحوا جابوا لي C4. شو C4؟ أنا مش عارفها C4. حطيت مثل ما بحط، وفؤاد مفروض زرعين له عبوة بالمحل، والمحل فيه أكسجين وفي غاز وفي كذا، نار قوية، وأنا فجرت. مفروض تطير النار فوق فؤاد، وهيك عملتها. قلت له ليوسف اوعى المصور يجي على اليمين على الشمال، بضل هيدا حدوده. قام قد ما انسجم يوسف اخذوا لوين، اخذوا على زياده عن ما اتفقنا، واجت النار حرقت له وجهه. ميشيل تابت جاي على التصوير، طار له حتوتي شي 200 متر، اجى قدامه، لو اجى علي قتله. والمشهد طلع حلو، بس المشكله انه احترق المصور معنا نص وجهه. ابو روبا، قلت لي 5 كيلو كمامنتين. بعودة البطل اسعد صار معنا حادث اسعد عبد الله حمصي اللي بيمثل مع ابو سليم. عملت عبوه لعربيه خضره، فجرتها وحواليها العالم، طارت الارنبيط والبندوره كل الخضره اللي على العربيه طاروا، وهو ساعدني فيها. حطيت واحد بعيد شي 10 امتار عن اسعد وفجرت. شوي ما لقيته اقول له اخ عيني، طاري الشظيه قد راس الابره واجت بي هون وعلقها الدم كت. اخذوا محمد المولى على المستشفى واجى قال لي ربك ميت الزلمه، عم يمزح. وقفت انا صاحبي اسعد يعني كان ينام عندي، اتضايقت عليه شوي. قال لي قوم كفي الشغل. والزلمه قاموا اعطوه دواء وقالوا له اوعى بدك ترتاح يومين. اول ما اخذ الدواء اجى منير الغصيني خيو لسمير، اخذوا البنات وراحوا يعقرتوا بسياره مكشوفه. قام التهبت عينه. هذه من الاحداث اللي صارت معي. هاو هن الحادثين. حسين السيد، عرفنا انك مخبى المتفجرات هون. اعترف وينني اشرف لك. يا حنا هون
آه. يمكن أنا بموت، بس الحق ما بيموت. آه. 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 آه.